بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير ومساء الخير everywhere على الجميع أينما كنتم. برجيكم هاي الشوكولاتة، بسكوت بتيجي جواها شوكولاتة بطعم البندق، كانها تركية الصنع. هاي كانت عندنا بالأردن ب10 وبعدين صارت ب15 قرش، صار هون بأمريكا بدولار. يعني حتى بأمريكا منيح سعرها بالنسبة للدولار، يعني منيح إنه مش مغليين سعرها. هي ليش أنا حطيتها على اليوتيوب عرضتها؟ لأنه هاي كانت عندنا بالأردن، صار لي هون 6 سنين مش شايفها. طبعا كيفت إنه لقيت زيها زاكي، بحبها مع الشاي. هاي صناعة تركية، هاي يمكن يكون متواجد منها في سوريا والأردن وفلسطين يمكن.